عميد الفن الشعبي الفنان يوسف شتا الأليوبي. بدر وهند. لسه ما ادريش ايه العريس اللي هو بيحبها طلع على الدنيا وبيقولوا في العريس ادينهم ايه؟ جيب لا بتاع لسه بحب حاضر عشان خاطر المنشيه وهذا المنشيه. حاضر. حلو كده محمود، كده تبقى ايه؟ تحية وسلام. فاهم ده اسمك ايه عشان احل؟ بدر وهند. مسينا على كل آلات البلد، الغرابلي والزناتي وجاجنا وكل الناس، كل آلات الغراب، واحمد الغرابلي بقى بكر طلعت بل عندك يا بكر بس موجودين صحبه. بدر وهند. صلي على النبي وروق. بإخلاصك يا مؤمن وفي الشدة يا عاقل سد، بإخلاصك يا مؤمن وفي الشدة يا عاقل سد. شوف الدنيا وأحوالها، شوف الدنيا وأحوالها وامسك في حبالها، ومن تلاقي ناس بتظلم ناس، تلاقي ناس بتظلم ناس، وناس تبني وناس بتهد. يا عيني بدأ الغد وبعد الصبر طال المجد، يا عيني بدأ الغد وبعد الصبر طال المجد. وحفناوي وقف ضده ومن طمعه غرق في العين، وعاش مغلول ومات مقتول، وعاش مغلول ومات مقتول. ولا طلش الغرض منهن، ولا طلش الغرض منهن. يا عين على اللي عشان حب الطمع باع اخوه، يا عين على اللي عشان حب الطمع باع اخوه، ونسي حنان الاخوه وهن عليه باع اخوه، ومشي ورا ابليس وبايده كسر باع اخوه. على اللي عشان حب الطمع ومشي ورا ابليس وبايده كسر بعقوه. دنيا فيها ايه جرى، الوقت يا اهل لا اقول تقولوا لي ايه جرى فيه. بحر المحبة نشف واتهدمت جرافيه، حتى
حتى كتاب المروءة لم احد ارى فيه. العين صبحت جريئة واللسان عايب، قالوا على القبيح زين وقالوا على المليح عايب. السبع حبسوه في غابة وصبحوه عايب، والكلب سايب ويلقاله طريق جري فيه. موال حغنيه لكم وحتسمعوه بالدور، قصة جديدة بيحصل زيها بالدور. وتاجر الشر بدل المنفعة بالدور، حفناوي سبب المصايب في الطباع ما يصر. حفناوي سبب المصايب في الطباع ما يصر. ظلم اخوه بدر وفي قلبه الوفاء ما يصر. آمن لغدر الزمان لكن الزمان ما يصر. الوقت بيمر والدنيا دولاب بتدور. بدر الصغير وحفناوي الكبير عنه. بدر الصغير وحفناوي الكبير عنه. المعلم ابراهيم الجناوي ابو صابر يحيي الفرح واصحاب الفرح والليله واصحابها وعائلات كرداسه والموجودين كلهم عقبال عنه. بدر الصغير وحفناوي الكبير عنه. ابوه قبل الممات وصاه كتير عنه. منه هو الكبير خلاه ينوب عنه. وحفناوي فلاح وبيزرع في ارض ابوه. حفناوي فلاح وبيزرع في ارض ابوه. وبدر في المدرسة ودي كانت وصية ابوه. من صغره ناجح ووارث حسن طبع ابوه. الناس يحبوه ودايما يسألوا عنه. الناس يحبوه ودايما يسألوا عنه. بدر المدرس يحب اخوه ويعزه. برضه تحيته من تاجر. مادام يا راجل تتاجر في الضاني تاجر. اهم شيء في التجارة سمعة التاجر. برضه تحية وسلام غالي. حاضر عشان ابراهيم الجناوي اخوه يعزه. سايب له حقه في ملك ابوه ويعزه. منه هو الكبير يخشاه ويعزه. حبه باخلاص وما فيش رياء قوله. لانه دارس واعي كل شيء يقوله. عامل لنفسه كبير وبيحترم قوله. ويمشي قوله في كل مكان ويعزه. عزبة ابو الخير كانت ملك والدهم. عزبة ابو الخير كانت ملك والدهم. عزبة ابو الخير كانت ملك والده. رح منهم البليانة ودي اصل وبلدهم. رح منهم البليانة ودي اصل والدهم. الناس بتعزهم علشان والدهم. حفناوي مع بدر اخوة زيهم ما لقيت. حجد احداث بينهم زيها ملايين.
والبيت والغيط لسه باسم والدهم. بعد الكلام ده نخش في مرحلة تانية، وبدري في المدرسة قابل ظروف تانية. بدري جات له وظيفة في بلد تانية، برضه المعلم عبد السلام. معلم زكي الشيخ يحيي الفرح واصحاب الفرح، وخاله سعيد عبد الحميد، وكل عيلة الجناوي، زكي الشيخ واحمد سعيد الجندي والصحبة الحلوة كلها، وكل عيلة الجناوي، والحاج علي زكي الشيخ اللي باع التحية والسلام بسلام، مسى على كل راجل في الفرح بسلام، ألف تحية على الصحبة وألف سلام. بعد الكلام ده نخش في مرحلة تانية، وبدري جات له وظيفة في بلد تانية، وهو في المدرسة قابل ظروف تانية. طول عمره ماشي في طريق ولا انعوج ولا مال، الحب قبله في عمله طمنه ولا مال. هند الزميلة جميلة في طبعها ولا مال، هند الزميلة جميلة في طبعها ولا مال. وغيرها عالبال ما خطرش بنات تانية، كان الوفاء طبعها، كان الوفاء طبعها والقنع بيزنها، ماشية في طريقها عدل والعلم بيزنها، زي الغزالة وفيها التقل بيزن. قول ايه يا عم الحاج؟ انا بقول الوفاء طبعها والجد بيزنها، ماشية في طريقها عدل والعلم بيزنها، زي الغزالة وفيها التقل بيزنها. عند السؤال من ذكائها تلتقي له جواب، واخدة الشجاعة براعة والصراحة جواب، كسى الحياء وجهها والاستقامة جواب، ولايقة في لبس الحجاب وأدبها بيزنها. بدر انشغل بالبنية وحبها قلبه، بدر انشغل بالبنية وحبها قلبه، خلاص نار المحبة شعللت قلبه. ويعين على اللي يصيب سهم الغرام قلبه، ويوم ورا يوم بتزيد المحبة لها، وهو بالذوق يتقرب تملي لها، عايز يشوف باب عشان يوصل بسرعة لها، ويا ريت يكون قلبها راضي على قلبه. بس كده طلعت اللي تعرفه واللي ما تعرفهاش. سأل على أصل أهاليها وعلى الأخلاق، عرف إن أبوها راجل طيب وعلى الأخلاق، عرف إن أبوها راجل طيب وعلى الأخلاق. عود الذرة خابوا ما طلعلوش اسمها ايه؟ شرابه. دبل من المني وكل المني شرابه، وبير العسل قف لما ما بقاش شريبه، قال للبيره بير العسل قف لما بقاش شريبه، اللي المرة تركبه وتأخره مرجع، وتلبسه تبهمه على جتته مرقع، يجي يناقشها تقول له في الكلام ارجع، ده انت ما تنفع لغير الخرج شرابه. سأل على أصل أهليها وعلى الأخلاق، عرف إن أبوها راجل طيب وعلى الأخلاق.
فقير ولكن شريف طبعه على الأخلاق. وهند من صغرها الناس حبوها، سيرتها حلوة وزي المسك حبوها، في البيت وفي المدرسة الكل حبوها، رباها ابوها على العفة وعلى الأخلاق. وبرضه هند الجميلة كان شاغلها بدر، سكن الغرام قلبها من يوم ما شافت بدر، وكتم على سرها وخايفة تفاتح بدر، كتمة على سرها وخايفة تفاتح بدر. بحب طاهر شريف حكم الهوى وأمر، وطيفه دايما على بالها يفوت وأمر، هو حبيبها وفارس حلمها وأمر، وإن كان جمالها أمر هو في حسنه بدر. ومحمود طلب مكبرات الصوت يا محمود، إن أنت تركب هرن تاني هفضحك. شغل الغرام بدر وكمان هند شاغلها، خايف يصرح لها في وقت شاغلها لا يكون في حد غيره تاني شاغلها. بقول يا ريت قلبها يبقى لقلبي قريب، بقول يا ريت قلبها يبقى لقلبي قريب، احظى بلحظة رضا تخلي بعدنا قريب، واروح لابوها الاصيل ويلبي طلبي قريب، واغلى شبكة حجيب واوصي شاغلها. وهما الاتنين سوا مع بعض في الفسحة، العين في العين وزاد الشوق في الفسحة، من القلب للقلب وصل الحب في الفسحة. ايه دي بقى؟ ايه ده بقى؟ ايه الفزلكه دي بقى؟ من القلب للقلب وصل الحب في الفسحه، ويومها طال انتظارهم والسكوت ملوه، كتبوا بداية غرامهم والألم ملوه، وقتهم بالمحبة والصراحة ملوه، واللي في ضميرهم قالوه وعادوه في الفسحه. رجعت لابوها هند وهي قاعدة ترد عليه، قالت له على بدر محبوبها اللي ناوية عليه، قال اللي غاوياه انا موافق يا بنتي عليه، انا حوافق معك من غير شروط جاية، ما دام انت حباه وظروفك معاه جاية انا هساعد، ولسه مهمتي جاية، خلي التقيلة عليا والخفيفة عليه. خد الهيئ وبدر عرف اللي صار من هند مع ابوها، ما هي بنت حرة ورأيها شهور مع ابوها، ومن ادبها جميع الناس معيبوها. نده لحفنا واخوه واخبروا بيها، وقال له هند الزميلة بفتخر بيها، حنروح دارهم ونوصل حبلنا بيها، نطلب ايديها ونقرا الفاتحة مع ابوها. حفناوي خد بدر وراحوا الهند يشوفوها، ويطلبوها من ابوها الحر يشوفوها، وقلوب جرحها البعاد بالقرب يشوفوها. حفناوي شاف هند داخله والنصيب مكتوب، تشبه الى غصن بان فيه الجمال مكتوب، جمالها يسحر قلوب وعيون يشوفوها، جمالها يسحر قلوب وعيون يشوفوها. حفناوي شاف هند حلوة قام دليله احتار، حسد اخوه وقتها اللي عليها احتار، قعد يفكر في حيلة وفي اموره احتار، عمل انه عيان وقال له قوم الليلة وبعد كام يوم هنيجي نعوض الليلة.
هيعمل ايه بدر؟ راح منه الهنا الليله ما بين عروسته الجميله وبين اخوه احتار. وهم ماشيين قال له كلام ما يسرش، وقال له يا بدر نسب الند ما يسرش، مش من قيمتنا ولهم طبع ما يسرش. قال له يا حفنا ودي حياتي ودي عمري، ان كان ابوها فقير حوهب لها عمري، توب القناعة رضا يكسي هنا عمري، وتوب الطمع مهري حتى الملح ما يسرش. بدأ الخلاف من هنا، بدأ الخلاف من هنا، وحفناوي بنغدره وطل لسان الغلط يوم هاوي زاد غدره، في هندي طمعان ومن طمعه يبقى نغدره. وبدر من اللي حصل من اخوه متاخد، اصفر وجهه صباح اللون متاخد، اخوه قسي عليه وفيه الغل متاخد، له طبع سيء واخد من الزمان غدره. وبدر قال له يا اخويا الغلطه دي ما تجيش، ازاي تكرهني فيهم؟ قول لي ليه ما تجيش؟ تقول لي هنروح وتيجي في الميعاد ما تجيش. قام قال له يا بدر لو كان الهوى شغلك وبدك تخالف نصيحتي والغرام شغلك، انسى الاخوه اللي بينا. قال له انسى الاخوه اللي بينا وامشي شوف شغلك وخليك في شغلك، وفي العزبه كمان ما تجيش. قال له يا حفناوي ادبي معاك يمنعني، قال له يا حفناوي ادبي معاك يمنعني، ما اقدرش اعيب فيك لان الذوق يمنعني، ما كانش عشا من اخويا في يوم يمنعني. هو شجر معلش، طرح بجاحة وأونطة والثمن معلش، والخلق نسوا الأسف واستعملوا معلش. اللي صاحبته وأمنته واتخذته شريك عملته صاحبك، وفي اللقمة عملته شريك، ياما خدمته بأفعالك قلت شريك، أتريه بيأذيك وآخرتها يقول معلش. هي وسلام غالي احمد سعيد الجندي، بس على عمه محمود سعيد جندي، واحمد عبد السلام عمار الصحبه اللي معاه حاج سعيد سلمان وسلمان وتربته زكي سلام الشيخ، زكي سلام الشيخ، جامعة القاهرة، الناس احمد الغرابلي ومن محمد عبد الصمد، محمد احمد عبد الله واللي معاه، ولكل بيت الجناوي، صلاح الجناوي، حاج علي الجناوي، الناس كلها عقبال عندي. لا كمان قال له ادبي معاك يمنعني، ما اقدرش اعيب فيك لان الذوق يمنعني، ما كانش عاشا من اخويا في يوم يمنعني. من ارض ابويا تقول لي من هنا ما تفوت. شكرا يا عم درجي، معلش. مصطفى علي الدين، مصطفى علي قال له من ارض ابويا تقول لي من هنا ما تفوت، وتقف قصاد رغبتي وقضيتي ما تفوت. يا حفناوي عيب الكلام ده في سكتي ما تفوت، ما فيش غير الموت بقى عن هند يمنعني، ما فيش غير الموت عن هند يمنعني. قال له انت اخويا وانا لك طوع ولا خلفك، طول عمري اشاورك في كل امور ولا خلفك، وليه ما بصيتش لا قدام ولا خلفك؟ بعتني هشتريك واغلب شيطان العين، خليك يا حفناوي ويايا بلاش العين، في كل حاجة هطوعك مهما كان العند، لكن عشان هند انا هعصاك وهخلفك، انا هعصاك وهخلفك. ام بدر زعلان ومن عينه الدموع خطره،
وياما افكار على باله كتير خطر، وما كانش عشم ان اخوه يكسر في يوم خطره. حفناوي بيحب نفسه والشقيق وباع، نوى على الشر طول للأذية باع، ونسي حنان الأخوة والأخوة باع، لأنه طماع وبيضر الجميع خاطره. وبدر في المدرسة الأفكار خاطبها، وحفناوي تاني يوم راح لأبو هند خاطبها وقال له أنا جاي لبنتك هند خاطبها. طلع المال من جيبه كتير ولمع، وقال له خد مهر بنتك ما تشاء ولمع. قال له انت طماع، ظهر فيك الطمع ولمع، ده بدر اخوك يا جدع هو اللي خاطبها. عرفتك في الشيوخ يسمعوك. عرفتك بالنبي صلى على النبي صلي. خد يا ربيع. قال لاخوك اللي خاطبها ازاي تيجي من وراه تطلب ايدين بنتي، وجايب لي اموال وعايز تشتري بنتي، وعايزني لاجل الفلوس اقتل امل بنتي. انا كنت فاكرك لاخوك جاي لي في قلبك شوق، اتريك طمعان وطريقك مليته شوك. الناس بتزرع وفاء وانت بتزرع شوك، وان كنت بايع اخوك انا مش هبيع بنتي. قال له ان كنت بايع اخوك انا مش هبيع بنتي. قام حفناوي غضبان لكن عشمان ياخدها، نزل بحور الشرور علشان ياخدها، وهند فرسها ولها خيال ياخدها. هند فرسها ولها خيال ياخدها، صورتها في عينيه ماهوش قادر يفارقها، لانه بيحبها وازاي يفارقها. فكر في حيلة لاخوه علشان يفارقها ويبعده عن طريقها وهو ياخدها. برضه تحية عشان انا اعملها. طب انا يعني وياك والله انا عارف. طب انا عارف انك عاوز تسمع، معلش قضي واجب، معلش. انا حفناوي بيحب نفسه وفي ضميره شر، حفناوي بيحب نفسه وفي ضميره شر. اتفجر الغيظ منه لما عنده شر، اضحك بسنه لكن نفسه ملاها شر. اليسر بعد اللي شافه كان في نظره عسير، مشي في طريق سكته اللي ملاها عسير. ملا من الغل كاس حقده وشربه عصير، وبكره يندم كتير اللي بيزرع شر. حفناوي من اللي جراله انحرق دمه، وكلام ابو هند نشف في العروق دمه، لانه هان وغير بالكلام دمه. خلي حسن عرجس خلي العريس اول وتاني، وبيت عزجال خلي العريس، وبيت الجناوي ربنا يتملهم بخير.
محمد احمد عبد الله الشيخ وابراهيم رواش بل عندهم، وكل بيت الجناوي والشيتا وكله وابراهيم الجنة الله يخليه وبل عندهم موجودين صحبه. معلم مصطفى الديب حفناه من اللي جراله انحرق دمه، كلام ابو هند نشف في العروق دمه، لانه هان وغير بالكلام دمه. قال لازم انتقم ويروق تفكيري، اقعد اخطط وارسم دور تفكيري، وهند ليا وهي شغله تفكيري، وان خدها غيري لازم اشرب في يوم دمه. قال ان حد خدها غيري هشرب من دمه. حفناوي امره عن اللي في عزبته مجهول، والسر عند الاله وعن العباد مجهول، وارض الجريمه فيها زرع الحسد مجهول. اهل العزبه تاني يوم كانوا شافوا العجب، وبدل الحزن غير حالتهم كلهم، وبدل لقوا شخص مرمي تلف امل الرصاص وبدل، وعرفوا اللي انقتل واللي قتل مجهول. عرفوا اللي انقتل بس ما عرفوش اللي قتل. صحرا غفير الزراعة إن أتى المظلوم، ما هو أصله عايش في عزبتهم غريب مظلوم، ومن هياخد بطاره اللي وحيد مظلوم. جمال الحقيقة بيرك ولا عادش تاني يهم، والكلب صاح في اسد خلاه في قفصه يهم، والخير بين الناس ليه امره ما عادش يهم، والسجن بيلم فيه. هو وقع يا ربيع، لا هو سكران وقع على الارض من جيبه. حفناوي لما وقع منه السلاح مدريش، ما هو اصله ملهي في حاله باللي صار مدريش، من السكر فقد النظر ساعة الخطر مدريش. انا عارف يا سيدي ربيع محمد هاشم بل عنده. حفناوي لما وقع منه السلاح مدريش، واصله ملهي في حاله باللي صار مدريش، من السكر فقد النظر ساعة الخطر مدريش. فضل يعافر معاها ما خدش شيء منها، وهي كانت تبعده ما تقربوش منها. ولما وقع السلاح قرب الفرج منها، وفكرة خطرت في بالها هو بها مدريش. خشت بحيلة عليك خد غرضك، خشت بحيلة عليك خد غرضك، قوم يلا حل الكتاب دوري وخد غرضك، ما دام انت بتحبني يبقى سليم غرضك. بايده حل الكتاب وكانت ايديه شهده، لو حل الكتاب وكانت ايديه شهده وهو واقف معاها والظروف شهده. قلت له ده انا بحبك والقلوب شهده، خد اللي عايزه النهارده وبكره خد غرضك. الوحش من الخمر تايه والصواب جا فيه، الوحش من الخمر تايه والصواب جا فيه، نفسه يجيب الاذى لكن الاذى جه فيه، وقتل الغفير ظلمه وسهم القدر جه فيه. اصل القدر امهله وايد القدر سابته، اصل القدر امهله وايد القدر سابته، وهند خدت المسدس للشيطان سابته. ضربت عيار نار ومن ايدها الزينات سابته، كان قصديها تهدده لكن العيار جه فيه. كان قصديها تهدده لكن العيار جه فيه. والله عشان الناس اللي طالبين الكلام لو الاساس خلي ما تلومش على الحيطان، وسيبك من الندل مهما كان على الحيطان، زمان خلى الشبار عيب على الحيتان. الوقت فيه العجب ياما وكله قصص، بيبهدل الصقر كسر له الجناح وقصص،
حر تعبان واختل الميزان وقصص، وبقت ولاد العرس تجري على الحيطان. اقعد بقى عشان الراجل انا عارف. اقعد. راجل ابو وائل يحيي الفرح واللي فيه يقبل عني، ابو خطاب يحيي الفرح واللي فيه يقبل عني. صب على كل الناس اللي شرفونا وقبل عندهم جميع بقى. لمت الناس ساعتها والخبر نقلوه من البوليس للنيابة، البلاغ نقلوه وبسرعة شالوا المصاب لاجل العلاج نقلوه. سألوه ساعتها اعترف وهو قال عن حاله، انا اللي قاتل الغفير اللي انظلم حاله، انا اللي قاتل الغفير اللي انظلم حاله، وبدر اخويا بريء، بدر اخويا بريء وظلمت انا حاله. اخرت سؤاله النيابة وفي الورق نقلوه. قال يمين يجيب لي اخويا بدر يسامحني، وفي حق هند الشريفة كمان يسامحني، انا اللي غلطان وعشمي كان يسامحني. دم الفقير راح هدر والمغلوبين مظاليم، والبر فيه الوحوش والسجن فيه مظاليم. الغلطة دي غلطتي يا ما أذت مظاليم، وعشمي في رب الكريم، عشمي في رب الكريم إياك يسامحني. حفناوي عمره ما يعرف للأدب حرمة، وده شيطانه ودفعه يغتسم حرمة، أو خد جزاءه الشديد وما كانش له حرمة. نهاية الشر سودة والعذاب غايته، وفاعل الشر ما بلغش في يوم غايته، وروحه طلعت ساعتها والهلك غايته، وكانت نهايته وموته من ايديه الحرمة. غفير الزراعة اللي مات والناس غفلانة، اهو خد بطار والقدر والخلق غفلانة، وبدر اللي انظلم في دنيا غفلانة. ظهرت براءته وصبحت كلمته تمشي، قال يا كريم حكمتك فوق العباد تمشي، يا ظالم الناس وبسكة ظلم تمشي، ما تفتكرش ان عين الله غفلانة. قال يلا يا هند نسعد بالحياة ونعيش، وبعد الاحزان تاني نجدد الفرحة، ايدي في ايدك سوا مع بعضنا ونعيش دنيا، ايدي في ايدك سوا مع بعضنا ونعيش، ونجيب ذرية صالحة وتكمل الفرحة، ونبني عيش السعادة بالامل ونعيش، والدنيا تضحك لنا وتجيب لنا الفرحة. انا احيي العريس وابو العريس، عقبال عوض والحاج ابو العريس، عم الحاج علي الجناوي والحاج محمد الجناوي والحاج سعيد سلمان وكل الجناوي، الصحبة اللي قاعدة حلوة، الحاج احمد الغريب اللي قاعدة الحلوة، ابو حلاوة وابو السطوحي وكل عائلات البلد، كبارات الصور بل عندهم جميعا. الوقت زي والملك الوقت زي الخيال بيمر ويولي، والملك لله يعدل فيه ويولي، اللي خسر مال عذره يفوت ويولي، احسن من اللي عشان